بشار الأسد، أنا بدي هنيك تهنئة علنية، بدي هنيك وبدي هنيك اخت الحالي اللي وصلت السوريين لها كمان بنفس الوقت. ماشي، ها انتم المؤيدين بدكم تشوفوا ال live هلا الفيديو، بصلوا لي اياه. المثلين القديمات، هلا رح تعرف ليش انا بدي هنيك. المثلين القديمات هدول اللي تم تغييرهم. المثل الاول بيقول عيش يا قديش ليطلع الحشيش، والمثل الثاني تبع عقد بساطك مد اجريك. طبعا تم تغييري وصاروا المثلين تم الدمج بيناتي. مثل بيقول عيش يا قديش ومد اجريك، والمثل الثاني عقد بساطك يا حيوان ليطلع الحشيش. في ظل التشرذم للمعارضة تبعيتها، المعارضة اللي بيعارضوك يا بشار الأسد. هلا شو بدنا، اللي بيوالوك بيوالوك، اللي مؤيدينك مؤيدينك، هذا ما بدنا نحكي عني، ماشي، هني سبب بقائك لحد هلا. بس في سبب تاني لبقائك، خليني أوضح لك إياه وهنيك عليه. السبب الثاني لبقائك وهو الأهم، أهم من إنه في مؤيدين لك لحد هلا، هو الناس اللي عارضوك، الثورجية، تمام، الثورجية، ها؟ في ظل التشرذم والانقسام والطائفية عن بعضهم، والنخب ما عم تعرف تجتمع مع بعضهم، ما عم يعرفوا يجتمعوا مع بعضهم، ولا في خمسة بيتفقوا على رأي. والله يذكرك بالخير يا لما عباس لما قلتي لي 5 سوريين ساكنين ببناية وحدة مستحيل يتفقوا على شطف درجة هاي البناية، ومستحيل ينظموا بيناتهم الأمور. ففي ظل إنه قسم من الثوار عندهم صار تركيا تحت الله بنتوفي، وقسم من الثوار صار عندهم أمريكا مقدسة، طول ما أنا حيميتي عقبال ما تجي أمريكا تلم أغراضها مثل ما صار بأفغانستان، تحطهم بالطيارة، وينك يا أمريكا، وتطلع تروح أمريكا. بقى هني بقى يدبروا راسي، تمام. وفي ظل الولاءات هذا بيوالي نحن شعب وفي بنحب نوالي مين ما كان، المهم نوالي، غير انه نوالي سوريا. وفي ظل انه لحد هلا، لحد هلا في ناس بيقولوا انه العلوي شو ما كان يكون خلص مجرم نصيري ابن دد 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 بدون ما نسفسف لازم ذبحه. وفي ظل انه لحد هلا الطوائف ما عم تعرف تحب بعضها. فانا بقول لك ومن منبري هذا، كونه كل سوري صار له منبر، عرفت كيف؟ وما ينبر بالثاني من منبره. فانا بقول لك من منبري هذا، عيش يا قديش ومد جريك. عرفت علي كيف؟ عيش يا قديش ومد جريك. وبالنسبة للسوريين البقية، بقية السوريين طبعا مو كلياتهم يعني، بس بقية السوريين الثوار ومن ينتمون للثورة واللي ناطرين من عند الله فرج، في ظل هيك قيادات للثورة وهيك نخب ثوروية وهيك ناس بتتشدق باسم الثورة وهيك مشاهير سوريين، عقد بساطك يا سوري ليطلع الحشيش وسلمني عليه وبوز لي عينيه. أي إذا لحقت. تشاو. قال ثورة قال.